بعض الناس ساعات تقول ايه؟ ابونا صحيح المسيح قال تعلموا مني لاني وديع ومتواضع القلب، بس الحقيقه الزمن ده مش بتاع الشخص الوديع. وداعة ايه في الظروف الصعبه اللي احنا فيها دي يا ابونا؟ الناس كلها مضغوطه وكل الناس بتتخانق مع بعض وفي صراعات طول الوقت، والبقاء للاقوى وصراع الاقوياء. قدسك انا لو بقيت وديع في وسط الدنيا دي، ده احنا في غابه يا ابونا، في غابه. لو انا بقيت وديع هتاكل، مش هعرف اخد حقي، مش هعرف اتفاهم مع الناس، مش هعرف الناس يعملوا لي حساب، بالعكس ده هبقى سوري يا ابونا يعني اي حد عايز يضايقني يضايقني، اي حد عايز ياخد حقي هياخده. وبالتالي يا ابونا وديع ايه اللي قدسك بتتكلم عليه؟ بص يا حبايبي، احنا هنتكلم دلوقتي على سؤال مهم اسمه خطورة ان انا ما اكونش وديع، عشان يرد على الحتة دي. بس قبل ما اجاوب السؤال ده عايز الفت نظركم لحاجة. في فرق كبير من ان انا اكون انسان وديع او ان انا اكون انسان سلبي. الوديع مش سلبي. السيد المسيح قال تعلموا مني لاني وديع ومتواضع القلب فتجدوا راحة لقلوبكم. ورغم انه جه واخلى ذاته وجه علشان يتصلب ويهان ويتحط على راسه اكليل من الشوك وحربة في جنبه ويجلد ويموت وفي اليوم الثالث يقوم، لكنه لما جه وقف يتحاكم قدام رئيس الكهنة وبعدين جه عبد رئيس الكهنة رطم يسوع المسيح ضربه بالقلم. هنا رغم ان المسيح يعني عارف انه هيتحمل حاجات كتيرة وكل ده عامله بإرادته وهو موافق وعارف، لكنه بص كده للعبد رئيس الكهنة وقال له لو انا كنت قلت راضيا ايه هو الراضي، ولو ما قلتش راضي لماذا تلطمني؟ يعني هنا بيدافع عن حق، لانه هنا الراجل اتهمه بانه بيجدف وانه لا يحترم الكهنوت وده مش صح. وبالتالي احبائي ممكن تبقى وديع لكنك حازم بدافع عن حقك، لدرجه ساعات يعلمونا. انا فاكر كويس قوي لما كنا في اعداد خدام كان دكتور موريس الله يريح نفسه يعلمنا يعني ان في يقول لنا كده يا اولادي في نوعين من الزعيق، نوعين من الزعيق. نقول له ايه يا استاذ؟ يقول نوعين من الزعيق. نقول له ايه النوعين دول؟ يقول لك زعيق من الزور وزعيق من الصدر. نقول له يعني ايه زعيق من الزور؟ يعني لو الفصل هايج كده ومش عايزين يركزوا يا اولاد وبعدين نقعد ساكتين ونكمل عادي، ما انا بحبهم، انا مش زعلان منهم، لكن انا بعلي صوتي علشان يبقى فيه كنترول. غير بقى لما وشي يحمر وضغطي يعلى وافقد وداعتي وزعق وممكن كمان اقول كلام لا يليق الى اخره من المشاكل. يبقى خلي بال حضراتكم، الوديع مش معناها ان الواحد ما يدافعش عن حقه، لكن بدافع بحزم، بدافع بمعاتبه، في الاخر مش هعمل حاجه غلط، بختار التوقيت المناسب الى اخره.